السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كي دايرة صحيحتكم؟ كلشي مزيان؟ ياك بخير وعلى خير. واليوم غادي ندير واحد لينيم ديال الحوت. ندير لكم لينيم ديال الحوت. عندي واحد ال commande قلت نشاركو معاكم. هنايا عندي 2 كيلو ديال المير، 3 كيلو ديال الميرنا. هنا عندي حيت commande 3 كيلو ديال الميرنا. وهاد الزبدة اللي فوق منه هادي غادي ندخلو الفران. انا نوريكم كيفاش. هنايا انا عندي تقريبا واحد كيلو لارو ديال الكروفيت هو. وهنا عندي فلفله صفراء وفلفله حمراء. هنا وريتكم غير وحده، باقي غادي نزيد، تقريبا غادي ندير ربعه. هنا عندي راس ديال الثومه كبير وعندي الربيع، ماشي هذا هو الربيع اللي غندير، باقي غادي ندير الربيع، غادي نزيد تقريبا واحد القبطه كبيرة هي وريتكم. وهنا عندي العطريه فيها ورقة سيدنا موسى والملحه ديال الشينوا والخرقوم والفلفله حمراء والابزار. وهنا عندي paquet شعرية شينوا كبيره. وهنا عندي القشور ديال الكروفيت غادي نطيبهم، والماء ديالو هو باش غادي نصايب هادشي. وهنا عندي كاس ديال الزيت ها هو. المهم نسيت شي حاجة من بعد غادي نوريها لكم. هي الميرنا غندخلها للفران، ماشي غادي طيب غير شويه، حيت ما غاديش نبغي نطيبها في المقله مع داكشي اللي غادي نطيب باش ما تفرتتش. كندير لها بحال هكا حتى كنكمل، في الاخر عاد كنزيدها من الفوق. ها هو الكالامار، نسيت ما وريتوش ليكم، حتى هو غادي نديرو. هي دابا درت الفلفله والثومه وهذا والزيت، نسبقهم هما الاولين، نديهم ونجيبهم شوية حتى يبداو يهبطوا، عاد غادي نبدا نزيد عليهم بحاجة بحاجه. ها هو سميتو الكروفيط غنزيدو حتى هوايا. الكالامار سلقتو غير شويه، قطعتو صغيور. ومن بعد غادي ندير الشعرية شينوا ها هي. وها الحوت ها هو خرجته من الفران، هذا حتى الاخر عاد غادي نقطعو طريفات صغار صافي ونطفي البوطه. من بعد هادشي كامل نزيد العطريه هي كلها، وعاد من بعد غادي نزيد الربيع حتى نكمل، حتى تقريبا نطفي عليه عاد باش ندير الربيع صافي ونديو ونجيبو. هادشي اللي كاين. ها هو داكشي الحوت بعد ما طيبته، كملت داكشي كامل، ها هو درتو في الطبسيل باش يبرد ليا، وعاد ديك الساعة نبدا نعمر ان شاء الله. ها شتو كي جا لذيذ وزوين. واللي بغى الحار يدير الحرور، اللي ما بغاش الحار صافي. ايوا هادشي اللي كاين. ها هو شوفوا، ها هو لينيم ديال الحوت كملتو. وهذا حيت الناس اللي طلبوا لي ال commande بغاوه كبير، درتو ليهم كبير. وهذا غنصيفطو ليهم دابا ومن بعد غيطيبوه راسهم. انا صورت معكم غير بلاطو واحد، اما مرة جوج بلاطوات. يلا انا شاركت معاكم، الى عجبكم كتبوا لي في ال commentaire وديروا لي j'aime وديروا لي abonner وشكرا.